المروك مع فرنسا، لكن المروكية كانوا مع فرنسا، يجون هني يبداو يفيروا مع فرنسا. العسكر نتاع المروك والله ساعة ساعة الفرنسيس يفكونا من المروك. انا هو منهم نهار كنت على العسكر، والله المروك يضرب فيا، لما تلغي على الفرنسيس يقول له اخطاي اخطاي، الفرنسيس تلغي عليه والمروكي يضرب فيا. مروكي يضرب فيك، جاي مع الجيش الفرنسي، يخدم مع الجيش الفرنسي. اي، هو يضرب فيه وقال واي قلت هو اخطاني. يعني فرنساوي. الفرنساوي يحن عليا والمروكي ما يحنش علي. والمروكي هذا يخدم مع الجيش الفرنسي. ولا مع فرنسا، وضربني المروكي ما تلغى عليه الفرنساوي، قال واي قلت والله ضربني في الجبل، هي عاجل سارح بالساعي، لحقوني للجبل وضربوني. هذا الجيش الفرنسي. اي. ويخدم في صفوفهم المغاربه. يسألوا فيه، ثم الثوار قلت ما ثميش الجزائري، ما ثميش، هو ضربني. هما يسالوا فيك على الثوار الجزائريين، انت تونسي لهنا في الوسلاتيه في القروان، جاوك خلطت عليك الجيش الفرنسي، معاهم في صفوفهم جيش مروكي، يسالوك على الجزائريه. عمي اي، جون الجزائري جو ذاك عام 42 وضربني وتلغى عليه الفرنسيس، قالوا يا اختاني، ما ضربنيش. وانت كنت تعرف الثوار الجزائريه والمتخبين وما قوتش بهم. ما نقودش بهم، كيفاش نقود بهم؟ والمروكي ضربك. ولا المروكي ضربني والفرنساوي حن عليه وقال يا اختاه باش اختاني. ولا.